تصدق بالله انت ابن حلال. الله يسلمك. والله ابن حلال. سلمك الله. وبقولها لك كده مباشره، انا ارتحت لك من اول ما شفتك. وانا حقيقه يا اخ حمدي ارتحت لك قبل ما اشوفك. الله يخليك. الله يسلمك. القلوب عند بعضها. الله يعطيك الصحه. زرت مصر؟ لا والله للاسف ما زرت مصر. ازعل منك، ازعل منك، بس توعدني لازم تيجي مصر ان شاء الله. فرجك على كل مصر ان شاء الله، ربك يفرجها ان شاء الله ونزور مصر باذن الله. الا سؤال يا اخوي حمدي، الحين مصر فيها غلاء؟ طبعا طبعا، الغلاء في كل مكان. صحيح، بس عندكم حاجه تانية حقيقي، حاجه تانية. هذه الدنيا